الثالثه. المهم تنكمل الهبطه ديالي كاملة بهذه الطريقة. هانتوما يعني غادي نمشي نكمل بهذه الطريقة كما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا. غادي نهبط معها الهبطه كاملة، صراحة كتجي غزاله بزاف. باش ما نطولش عليكم اكثر غادي نكملها كاملة ونرجع معكم. اذا رجعت معكم مع الشكل النهائي كما كتشوفوا ديال الملاقيه بعد ما كملت التبات ديال الحجيرات. بالنسبة لهاد الحجيرات هادو تقدروا تستعملوا اي احجار بغيتو، لكن صراحة انا عجبوني هادو وجاو مواتين. نتمنى الملاقيه تنال الاعجاب ديالكم. صراحة ما كتبانش بحال كروشي، جديدة وحصريه على قناتي. اذا هنا وصلت النهاية ديال هذا الجزء هذا اللي خصصت لكم الطريقة ديال الملاقيه. الجزء اللي من موراه ان شاء الله غادي نخدم معكم واحد الريس خفيف اللي غادي نديرو هنايا مع الطرف ديال هذه الخدمة، يعني في الذرة ديال العنق وكذلك في الفتحة. هنا غادي نخليكم الى اللقاء الى الجزء المقبل ان شاء الله.